شرقي، ارتاح شوي. بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. مبروك، جاكن صبي. ايش بدكم تسموه؟ يوسف. يلا ينام ابني، يلا يجي النوم، يلا يحب الصلاة، يلا يحب الصوم، يلا تجي العوافي كل يوم بيوم، يلا ينام. بهزله أنا؟ لا بتوقعيه. خدي نقي العدسات. راجع بكير. شوفتك تعبان، مخطوف لونك، حاسس بشي؟ ما تخافي، هلا بتحسن. فوت تلقح شوي، ارتاح تكن طلعت الطبخة. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفاف يومنا، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أخطأ وأساء إلينا، ولا تدخلنا في التجارب، لكن نجنا من الشرير. لأن لك الملك. السلام عليك يا مريم، يا ممتلئة نعمة، الرب معك، مبارك أنت في النساء، مبارك ثمرة بطنك سيدنا يسوع المسيح. يا قديسة مريم، يا والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأ، الآن وفي ساعة موتنا. آمين. انت أنطون مخلوف؟ نعم، أنا أنطون. مصدر أنت ودابتك على الصخرة، مفهوم؟ بس أنا صحتي تعبانة شوي ومش قادر على هالمهمة. هيدا أوامر المير. نحن بأمر المير بس. اتركوه يرتاح وبكره بيلحقكم. مشي معي هلا. أنا. أبونا، بخصوص الموضوع اللي فتحتك فيه، بريجيتا والجازة جد شي؟ حكينا لك معها، قال بدها وقت تفكر، إن شاء الله خير. ممنونك يا أبونا، كتر خيرك. تكرم عينك. باركي يا نفس الرب، باركي يا نفسي الرب. يا هلا يا هلا يا هلا، شوف يا أهلا يا أهلا حبيبي، شوف خليني شمك. أختي جت أمي. ما شاء الله صرت شاب يا حبيبي، يا حياتي أنت.